سلام. في بنما في مجموعة جزر اسمهم سان بلاس، تقريبا زي المالديف بس على أرخص شوي. هدول الجزر حلوين جدا لدرجة إنه طوكيو وريو بعد ما عملوا عملية أكبر سرقة في التاريخ راحوا على هذا المكان. Welcome to the San Blas, welcome to the Isla Dog Island, welcome. Thank you. هاي الجزر بسكنها من 500 سنة تقريبا شعب اسمهم الكونا، من السكان الأصليين لأمريكا الوسطى. حجزت رحلة يومين على هدول الجزر، تقريبا طلعت ب$100 شاملة كل شيء عشان أزورهم وأتعرف على هذا المكان. يلا حبيبي يلا. لكن في مشكلة صغيرة، إنه هاي الجزر عم تختفي، لأنه زيها زي جزر المالديف، زي دولة الكرباتي وكتير أماكن تانية في العالم اللي رح تغرق بسبب ارتفاع منسوب المياه بالعالم بسبب التغير المناخي. تخيل إنه كل هاي الجزر اللي زي هيك رح تختفي تماماً عن وجه الأرض. وأتمنى تحضروا هذا الفيديو لنهايته، لأنه موضوع جداً مهم، ما حيأثر بس على الجزيرة وإنما آخرته يأثر علي وعليك زي ما هلأ رح تشوفوا. التغير المناخي ببساطة هو إنه الحرارة بالعالم عم بتزيد سنة بعد سنة بسبب إهمال البشر. هل المشكلة إنه الدنيا رح تصير حر؟ أكيد لا. المشكلة إنه بصير في اختلال كبير بالبيئة. مثلا مع هذا الارتفاع بتذوب طبقة الجليد في القطبين، بيرتفع مستوى المياه والمحيطات وبتغرق كتير دول، حموضة مياه البحار وحرارتها بتزيد، المرجان بيموت. ومعلومة على الهامش، هل تعلم انه 50% من المرجان بالعالم مات باخر 40 سنة؟ متوقع انه 90% منه يموت من هون ل 2050 على الاغلب، ما بتعرف. اضافة لكل هذا طبعا بتزيد الكوارث الطبيعية اللي شهدناها جميعا، الحرائق في تركيا والامازون والجزائر ولبنان وغيرها، الاعاصير المدمرة والفيضانات اللي اجتاحت دول اوروبية وكتير كوارث اخرى. بالاضافة انه شوي شوي رح نبدأ نسمع بمصطلح اللاجئ البيئي أكثر وأكثر. خلينا نرجع للجزر. شعب الكونا اللي عايش هناك طول عمره عندهم لغتهم الخاصة وتقاليدهم وأكلاتهم، إجوا عليها هربا من الإسبان المستعمرين، ومن وقتها وهم هون. إيجي بانوغا. إيجي بانوغا. إي gracias. نويدي. حاليا هم مضطرين شوي شوي ينقلوا حياتهم لخارج الجزر قبل ما يغرقوا بالكامل، ويكونوا لاجئين بيئيين من تقريبا 1,000,000,000 لاجئ بيئي هارب من غرق أو كوارث طبيعية بحلول 2050. إلى الآن هاي الجزر خسرت تقريبا 50,000 متر مربع من حجمها، وإذا مش عارف قديه هاي المساحة، هي تقريبا 7 ملاعب كرة قدم الكبيرة. وطبعا هاي المساحة بازدياد. حاليا الارتفاع الحقيقي لهاي الجزر هو هذا الشبر، فأي ارتفاع بمستوى سطح المي ممكن يأثر على الجزيرة بشكل حقيقي وكامل. احنا تعودنا نقرأ ونشوف عن التغير المناخي بالكتب والوثائقيات، لكن مش حاسين بتأثيره على أرض الواقع. بس لو ركزنا شوي راح نلاقي انه بيأثر بأيامنا فوق ما بنتخيل. الصيف اللي صار فجأة أحر بكتير من الصيف اللي عرفناه لما كنا صغار، الكوارث الطبيعية اللي وصلت كتير من حبايبنا، رحلاتنا للبحر اللي بطلنا نشوف فيها شعاب مرجانية عايشة. حاليا الحمد لله الوطن العربي تأثيره قليل جدا على التغير المناخي، لكن احنا من أكثر المتأثرين بما إننا عايشين في بلاد فيها فقر مائي ودرجات حرارة عالية وطبيعة صحراوية. ومهم إنك تتعلم أكثر عن ظاهرة التغير المناخي وتحاول تشوف بلدك شو عم تعمل عشان توقف ضد هاي الظاهرة، لأنه جهدنا كأفراد ممتاز، لكن بضل جزء كبير من المشكلة تعمله الشركات، وهاي الشركات ما بزبط معها إلا تغيير القوانين اللي ممكن إحنا نضغط على حكوماتنا عشان تغيرها. وضروري نتصرف ونحاول نغير عاداتنا السيئة للبيئة قبل ما يفوت الأوان، لأنه يمكن هلأ الجزر هاي ما تهمك، بس آخرة آثار التغير المناخي توصلك على باب البيت. وبدي أحكي شكر كبير لداعمين هذا الفيديو اللي هم مشروع الطاقة والمناخ في مؤسسة فريدريش إبرت.
واليوم الأخير اللي في الجزيرة. هلأ طالع على القارب وبدنا نرجع على بنما سيتي، وأبصر إذا رح يصح لنا فرصة تانية نرجع على هذا المكان قبل ما يختفي. كثر الله أسفاركم، نشوفكم بفيديو قادم. سلام. We have come here to let you know that change is coming, whether you like it or not.